السلام عليكم الخوت، بخير، لاباس عليكم، هانيه، امور مزيان. المهم بغيتو تعرفوا علاش حنا المغاربة ما كنديروش لاباس، ياك؟ انا غنوريكم واحد الفيديو ديال واحد السيد وقولوا لي كلام واش معقول ولا لا. قبل ما نوريكم الفيديو ما تبخلوش علينا ب j'aime، وعطونا الاراء ديالكم في commentaire، وبارطاجيو هذا الفيديو مع دوك الناس صحاب المحلات، صحاب القهاوي، باش توصلهم الرسالة. يلا نخليكم مع الفيديو. شا الاخوان في هذه البلاد هذه ما صدق لك والو، ما صدق لك والو، عرف الغلط ماشي منك. نعطيك مثال، هذاك مول كينتاكي كتقول لي نتوما ال KFC، داك خونا اللي اخترع الكينتاكي، كون كان مغربي ما كانش غيصدق ليه. دابا راه تبارك الله عنده 4000 محل في العالم. علاش؟ واش شوية دجاج دار ليه شوية الخبز كريم في الجناب كتسموه نتوما هذاك chapelure لا ما عرفت شنو، وباعو شراو من عنده جيرانو، شراو من عنده المدينة اللي حداه، شرا من عنده ميريكان، شرا من عنده دابا العالم كامل. تصور معايا انت كون درتيها وسميتيه كينتاكي وبغيتي تبيعو، الغد لي في الصباح تنوض تلقى جارك دايرو تا هو مسميه كينتاكو، جارك اللي en face معاك تا هو غيديرو غيسميه كينتاكونتا، هذاك خونا اللي لاباس عليه في المعارف غيدير محل كبير ويجلجو غيسميه كونتا كينتاكونتا، وغيدير ليه الثمن كبير وغيبيع ويشري. واحد الشهر غيسد كلشي، ما غيصدق لك لا حتى لا جيرانك. بعد خاينا مسكين في بوزكوره دار عنده واحد الايردو الزرقاء دار فيها بريسه ديال القهوة، المغرب كله دار بريسه القهوة. واحد مسكين ناد دار e-commerce بدا يبيع ويشري مسكين العالم كامل. بغيتي دير الفيلا دير e-commerce. راه هذاك خونا في الدرب اللي شاد poteau واقف كتعطيه الشبكة كتقول ليه عمرها ليا ثقافة عامة، كيعمرها في 2 دقائق وشاد ال poteau واقف. هذاك فهم الدنيا، هذاك المخ ديال الدنيا فهموه. هذاك سير وقف حدايا يوريك الحياة. اخوان غلط ماشي ديالكم، والله ما عرفت الغلط فين.